السلام عليكم ورحمة الله. حنا جبنا لكم هاد المكازا اللي المساحة ديالها 230 mètre carré، 230 mètre carré اللي كاينه في المكازا، 230 mètre carré اللي عندنا هنايا لتحت، 230 mètre carré. كما كتشوفوا هذا تحت ديال المكازا 230 mètre carré اللي عندنا في المكازا. بودرة تبارك الله، اللهم بارك. هذه هي المكازا ديالنا، هذا التحت ديالها، هذا التحت ديال المكازا كما كتشوف في الصورة. هنا المكازا ديالنا 230 mètre carré، مكازا كبيرة اللهم بارك. مكازا ممتازة تبارك الله، 230 mètre carré. عندنا السدة ديالنا الفوق، عندنا السدة ديالنا فيها 100 mètre carré في السدة. مكازا ممتازة، سدة 100 mètre carré في السدة. السدة ديالنا حتى هي كما كتشوف الصورة، هذه هي السدة، السدة فيها 100 mètre carré في السدة. مكازا شوكة deux faces. هنا la terrasse عندنا كبير، الشارع كبير، الشارع ديال double voie اللي جات شاده عليه المكازا كما كتشوف في الصورة، الشارع ديال double voie. عندنا الليدوات كما كتشوف، عندنا ال rideau الاول، الثاني، الثالث، الرابع في هاد ال face، وعندنا ال face الثاني la terrasse ديالو هو هذا. عندنا ال rideau الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس كما كتشوف الصورة. مكازا ممتازة، هذه المكازا ديالنا كما كتشوفوا في الصورة. طراز كبير، يعني مكازا ممتازة جدا، 230 mètre carré زائد السدة ديالها اللي فيها 100 mètre carré. هذه هي المكازا ديالنا. كاين العلو تبارك الله، اللهم بارك. العلو جات في شارع رئيسي.